كتعاني من الكحه او السعال الحاد، الحمى الشديدة او العطس. وصفه اللي كطلبوا مني بزاف نظرا لهذا الجو المتقلب، وحنا كيف ما كتعرفوا اننا مقبلين على الشتاء. وصفه مجربه 100% لمدة 3 ايام كتخلصوا نهائيا من هذه المشاكل، ما تحتاجوش نهائيا تشربوا اي دواء او لا تشريوه من الصيدليات، هناو نهائيا من هذه الناحية. وصفه بمكونات طبيعية في متناول الجميع. فإلى عندك ألم في الصدر وضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، فهذه هي الوصفة. من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكانوا عندي واحد الآلام حادة في الجسم ديالي، إلا كانوا عندك هاد الأعراض ديري هاد المشروب وتفكريني. إلا عندك ألم في الصدر وضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، فهذه هي الوصفة. من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكانوا عندي واحد الآلام حادة في الجسم ديالي، إلا كانوا عندك هاد الأعراض ديري هاد ال sirop وتفكريني. إلا كان عندك ألم في الحلق، ألم في الرأس، ألم في الجسم كامل، الدوخة، الكحة، ضيق في التنفس، فحتى الناس اللي عندهم المناعة ديالهم ضعيفة بزاف، فما عليك اختي غير بهاد الوصفة. وان شاء الله بغيتكم كاملين توصلوا هاد الفيديو لاكثر واكبر عدد من اللايكات باش يوصل لعدد كبير ديال الناس وكل شيء يستافد، ولنا الاجر كاملين ان شاء الله، ويا ربي يشافي الجميع. فخليكم مع الفيديو كامل من الاول حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير. بقوا معايا. وين ديالنا الرئيسي في هذه الوصفة كيف ما كتشوفوا معايا اللي هو اللفت. فاللفت غني عن تعريف ومتواجد في جميع الدول ومتواجد تقريبا في جميع البيوت، كل شيء، شكون اللي ما كيكونش عنده اللفت. هاد الوصفة هذه قديمة بزاف ديال الجدوات ديالنا والاجداد ديالنا، فكانوا كيستعملوها الناس اللي كتجيهم الكحه، كانوا كيديروا واحد ال sirop طبيعي وكيعطيهم نتيجة، وهذه مجربه مني شخصيا. كيف ما قلت لكم كانوا كيديروها لينا الجدوات ديالنا وكتعطينا نتيجة رائعة وكنتخلصوا من جميع هاد المشاكل اللي ذكرت لكم. ما غاديش نطرق ليها حيت باش هكا ما نطولش الفيديو. كيف ما كتشوفوا فهذا sirop طبيعي، وصفه مجربه مني شخصيا. كيف ما كنعرفوا ان اللفت غني عن التعريف، اللفت ففيه فوائد وفيه فيتامينات. كنعرفوا ان اللفت كيساعدنا على علاج نوبات السعال الشديدة، وكيحتوي اللفت على نسبه كبيرة من مضادات الاكسدة اللي كترفع نسبه المناعة في الجسم وكتواجه الامراض الموسمية. فهاد الوصفة هذه زوينة بزاف. كيف ما قلت لكم من ضمن الامراض الموسمية منها البرد والسعال، يلين لينا الصدر ديالنا وكيخفف من تواجد البلغم فيه. الا جيت نهضر لكم بزاف على اللفت فغادي نطول في الفيديو، ما غاديش نستافدوا كاملين، يعني كلشي غادي يمل من الفيديو. فهنايا سيروا بحثوا على اللفت وشوفوا الفوائد ديالو بالنسبة للصحة ديالنا وبالنسبة لهاد الوقيته هذه اللي كيجينا فيها الكحه والحمى والعطس والسعال وغيرها من هاد الامراض كاملة. فهاد اللفت هذا كيعالجها لينا بصفة نهائية، وان شاء الله يشافي الجميع. دابا غادي ندوزو للوصفه على بركة الله. هنا غادي نحتاجو اللفت على هذا الشكل، اللفت الابيض اولا داك اللفت اللي كيكون بنفسجي وابيض في نفس الوقت. ناخذ هنايا واحد لفته صغيرة غادي نزولو ليها هاد الجهة، وغادي ناخذ هنايا من بعد ما غسلناه جيدا بطبيعة الحال نقدروا نقيوه ونقدروا نخليوه ماشي مشكل، حنا ما غاديش نحتاجو بالجوانب ديالو، فغادي نحتاجو اننا نزولو له القلب ديالو على هذا الشكل هذا. فغادي نحفروه جيدا من الوسط على هذا الشكل حتى غادي يكون عندنا واحد الثقب. وفي هذه المرحلة هذه غادي ناخذو هنايا كيف ما قلت لكم سكر حبيبات، سكر حبيبات اولا سكر سنيده، وغادي نعمروه واحد الكمية ديال السكر على هذا الشكل هذا. هذه اللي غادي يقول ان السكر ماشي صحي وداكشي، فتقدروا تعوضوه بالعسل. انا هنايا درت الوصفة الحقيقية، الوصفة ديال زمان اللي هي كانوا كيستعملوا فيها سكر ماشي العسل. كيف ما كتلاحظوا. ومن بعد كناخذوا السلوفان وكنوضعوه على هاد اللفت هذا باش كنغطيوه على هاد الشكل، كنغطيوه جيدا كيف ما كتلاحظوا، وكنخليوه على جنب حتى هاد السكر هذا فكيذوب لينا وكيولي لنا على شكل sirop طبيعي 100%. هنايا كيف ما كتشوفوا كنديروا له على هاد الشكل وكنحصلوا على واحد ال sirop هنايا. من بعد ما كنخليوه تقريبا 4 ساعات. فهاد الوصفة كتستعمل في الليل. من بعد غادي نعطيكم ملي نكمل الوصفة الثانية غادي نعطيكم طريقه الاستعمال باش هكا ما نزيدش نطول عليكم، يعني نعطيكم طريقه في نفس الوقت، طريقتين في نفس الوقت وما نطولش عليكم. هنايا بالنسبة لهاد الوصفة هذه فكنخليوها كيف ما قلت لكم على جنب لمدة ديال 4 ساعات. هنايا وغادي ندير معكم الوصفة الثانية اللي غادي ناخذ فيها ايضا واحد القطعة ديال اللفت، بطبيعة الحال غادي يكون مغسول جيدا، غادي نقية على هذا الشكل كيف ما كتلاحظوا معايا. هي واحد المبشره تكون رقيقه، هنايا عندي شوية غليظة، من الاحسن تكون رقيقه او لا حكاكه. وغادي نحط هاد اللفت ديالي، كتلاحظوا اللفت ديالي من بعد ما قمت بالبشر ديالو على هذا الشكل هذا. فهنايا غادي ندوز ايضا وغادي نوضع ملعقة ديال السكر، ملعقة ديال السكر تكون ممتلئة. كيف ما قلت لكم اللي ما بغاش يدير سكر فيعوضوا بالعسل، وبطبيعة الحال غادي يكون عسل نحل، ما يكونش عسل ديال السكر، باش هكا يعني الناس اللي باغيين الوصفة يعني بالعسل. هنايا انا كيف ما قلت لكم فندير لكم الوصفة الصحيحة. صافي كنخليوه على هذا الشكل هذا. ناخذوا الليمون اولا الحامض كيف ما كتلاحظوا، غادي ناخذوا الليمون اولا الحامض، فهو زوين زوين في هذه الوصفة. كيف ما كنعرفوا ان الليمون اولا الحامض فهو كيصفي لينا الذات ديالنا، كيصفي لينا الدم ديالنا من السموم، والناس ما كيعرفوش الفوائد ديالو فهي عديدة. فغير الا فقتوا ودرتوا واحد الكاس ساخن ديال الماء اولا دافئ وديروا فيه بضع قطرات ديال الليمون، فغادي تشربوه، غادي تنقيو الذات ديالكم، حتى الوجه ديالكم كيولي فيه واحد الاضاءة واحد الاشراقه الا داومتوا على هذه الوصفة، وكتنقيو الجسم ديالكم كامل من السموم وكتصفيو الدم ديالكم. هنايا في هذه المرحلة هذه غادي ناخذ واحد القطعة من الحامض وكنديروا قطرات، واحد 2 قطيرات اولا 3 على هذا الشكل، وكنخلطو جيدا بحال هكا. ما كنقويوش الليمون بطبيعة الحال على هذا الشكل. غادي ناخذ القرنفل اولا المسمار كيف ما كتلاحظوا معايا، غادي ناخذ 3 حبات من القرنفل اولا المسمار على هذا الشكل هذا، وغادي نوضعها في هذا الخليط، وغادي نحاول انني نوضعها في الوسط باش هكا تطلق ليا المنافع ديالها في هذا السيرو هذا. غادي نوضعها في الوسط على هذا الشكل نتوما كيف ما كتلاحظوا. حتى هاد الوصفة هذه كنخليو ان اللفت ديالنا يخرج داك ال sirop ديالو. هنايا على هاد الشكل هذا غادي نغطيه كيف ما غادي تلاحظوا. ايضا غادي نغطيه وغادي نخليه لمدة ديال 4 ساعات باش هكا يطلق لينا داك ال sirop ديالو ونكونوا عندنا الوصفة الصحيحة على هذا الشكل. هانتوما كما كتلاحظوا غادي نخليوها هنايا على جنب كيف ما قلت لكم المدة ديال 4 ساعات. لا، كيف ما كتلاحظوا هما هادو. بطبيعة الحال انا ما غاديش نتسنى 4 ساعات كاملين، فهنايا غادي نوريكم بعجاله طريقه الاستعمال. غادي ناخذ هنايا هاد اللفت اللي حفرت هنايا، فغادي ناخذو من بعد ما كدوز 4 ساعات، فغادي تحصلوا على واحد sirop طبيعي، يعني داك السكر كيذوب معنا. هذا ملي كنحصلوا عليه بهاد الطريقة كنتناولوه فحال اي دواء، يعني فحال اي sirop طبيعي كنتناولوه. فهاد الوصفة كما قلت لكم مجربه مني شخصيا، والله العظيم حتى كتعطينا واحد النتيجة رائعه، نتيجة اللي خياليه، كتخلصوا من جميع المشاكل اللي ذكرت لكم من قبل. وهاد الوصفة هذه كنتناولوها في الليل، ضروري هاد المرحلة انكم تناولوا الوصفة في الليل باش هكا كتنجح معكم وكتعطيكم نتيجه. الا حسيتوا بالتعرق عرفوا ان الوصفة ناجحة 100%. فبطبيعه الحال كتغطاو جيدا وكتدفاو مزيان، وعاد كتشربوا هاد الملعقه او هاد ال sirop الطبيعي كتشربوه، والمفعول ديالها فكيبان من اول يوم حتى ل3 ايام. هاد المفعول ديال هاد الوصفة فهو رائع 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 كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للناس اللي غادي يستعملوها، فكنصحكم انكم ما تستعملوهاش في النهار، فما كتعطيش نتيجة وما كتخدمش معانا، يعني ضروري ما نستعملوا هاد الوصفة في الليل. هاد الوصفة الاولى اللي ذكرت معاكم هي هذه. الوصفة الثانية كيف ما كتلاحظوا حتى هي تقريبا بنفس الطريقه، هانتوما غتلاحظوا معايا كيف ما كتشوفوا ال sirop اللي كنحصلوا عليه، ومازال حيت ما خليتهاش، يعني ضروري تخليوها واحد 4 ساعات باش تعطيكم نتيجه، وكاع داك السكر يعني كيذوب وكتحصلوا غير على الماء ديال اللفت، يعني كتحصلوا عليه وكيعطيكم واحد النتيجة رائعه. الناس عارفين ان اللفت كيستعمل في هاد الوصفات، يعني كنستعملوه بهاد الطريقة وكيعطينا نتيجه. انا عطيتكم طريقتين في اللفت وانتم استعملوا اللي بغيتو، حيت بجوج بهم طريقتين فعالتين وكيعطيونا واحد النتيجة زوينة بزاف. كنتمنى الشفاء للجميع، وكنتمنى تبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا باش كلشي يستافد وتعم الفائده، وتعملوا لي like، وعلاش لا التعليق ديالكم فكيهمني وكيفرحني.